انا ماني عارف ولا شيء. انا راسي يضرني. راسك شو صار؟ والله راسي يضرني، انا الان ذاهب الى المستشفى. لا لا خليك خليك خليك، لسه بدنا نجيب رويدة كمان. لا رويدة انا عارفة زي اخته، خلينا رويدة زي اخته انا عارفة. بس هذا الموضوع بيني وبينك انت، كيف بدك؟ قلتي لي تيجي. انا وابو جمعة اخذنا النومرو من بعض ويرسل لي قلوب وحيجي لعنا لدبي، وحنروح مشوار ونروح نشرب أرجيلة وناكل، وحيجيب لي تليفون iPhone 16 جديد. قال لك يشتري لك iPhone كمان؟ ايه الله يرحمك يا ابو جمعة. شوفي شو ابو جمعة عندك ال lag، يعني يشوفك اكثر. شو انصدمت؟ خليه خليه بس بدي اياه يحكي هو. okay يا جماعة. لا لا راك تتحرك، راك تتنفس، راه يشوفك. يا خاين، شفت الدنيا قد إيه صغيرة، اجتمعنا. يا ابو نومرو. بعدين حبيبتي شوفي كمان يا سوسو، في كمان شغلة كتير مهمة. أنا أول وحدة حتركب بال Range Rover. ال Range Rover كمان؟ طبعا دبي. هو في عنده، هو عنده شركة هون بدبي، وعنده هو Range Rover كانت نازلة بالمتحف، فأنا رح أركب أول وحدة فيها لل Range Rover. ما عندي إياها. سهير. ها سهير. سمعتك. شو عم يفصل الجولة، بده يهرب. سهير. لا. أكثر من ومن بعد تعرفي هو كان يبغوا يدخلوا بيناتنا. مين؟ لا لا هدر بلغة تفهمها. انت كتقابلي فيا معها ولا كيفاه؟ انا قالت لي بعرف بو جمعة، قلت لها يلا، قالت لي طلعيني يعني. انا سمحتي، انا مو بس بعرفه، انا حبيبته الاولى. اسمعي اسمعي ياي، انا كنت نقجر معاك. انت كنت شو؟ كنت نقجر معاك، كنت امزح معاكي. لا.